مشان ايش؟ ياخذوني ليه؟ لا. لكن مين ياخذوه؟ انت كسرته. لا انت كسرتيه. طيب باي فتافل. اعطيني انا بدي احكي معه. احكي معه انا؟ لا. ليش؟ هدول أباري. ايش ابايلي؟ ابايلي انا. أباري انا. ابايلي انا يا عويله. احكي معهم؟ ادق لهم؟ لا. طيب انت دقي لهم بحكي معهم يلا. لا فتافل. مين اللي يجي ياخذوه؟ انت كسرته. انا ما كسرت، انت كسرتي اياه. انت كسرته. قولي لهم انت كسرتي اياه. انا كسرته. ايه في عندنا وحده عم تسوي، في وحده مشاغبه. طبي. كسرت اللمامه. كسرت أمامي. انت كسرتي اياه. انا. ايه انت انت كسرتي اياه. يعني لا شوف. ده عليك انت. ايش ماشي. مين؟ انت كسرتي اياه. خلص شو؟ تعال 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 جنبي مشان تلعب انت. بوكو خلص حطوا العبوا. انت ليش عم تعيطي؟ انت كسرتي اياه. ايش بدك بس شوي؟ بدك اياها؟ ايه مين كسر هاي؟ انا. بدك تدفعي حقها. انت؟ ايه يا بشعة. انت انت. دقي لها للشرطة؟ ايه. دقي له، انا بدي ادق له لسامر هلا. بدي ادق له لسامر. لا بدي ادق له، ما شغلتك؟ ما شغلتك بدي ادق له. ما لك علاقة. دقي لهم انت يلا. تعالوا خذوا ميرا كسرت اللمامة. وينها كانت؟ هي هي. مين كسرها هاي؟ انا. بدك تدفعي حقه انت. لا انت بدك تدفعي حقه. انت بدك تدفعي حقه. اديني. اعطيني اياها لاصور لهم اياها وابعث لهم اياها لو انت كسرتيها. ايه للشرطة يا عويلة يا بشعة. مين الباطي؟ ايه وشو؟ يجي ياخذوني هلا؟ لا خلي ياخذوك يلي. انا بدي اعمل لهم no. No يا عويلة. لك روحي من هون انت يا عويلة. علي انا؟ شو؟ يا عويلة انت. مين سكر الخط بوجهك؟ مين سكره؟ شلون؟ هلا بدي اقول له انا لسامر، اقول له هي ميرا كسرت اللمامة. قال له احمد ليش سكرت الخط بوجهي؟ انا بدي اسكره بوجهك. ايه بدي اسكره بوجهك. بدي اسكره انا بوجهك يا عويلة.